السلام عليكم. النهارده هتكلم عن الشيك بلف، وانا عارف ان هو اسمه شيك بلف، اسمه شيك فالف، يعني صمام فحص. هنشوفها ايه بالانجليزي اهي. شيك فالف ترجمتها الحرفيه صمام فحص، ترجمتها في مصر شيك بلف. لو رحت قلت للبياع انا عايز شيك فالف هيبصلك بصه مش حلوه. فانت احتراما للعادات المصريه والتقاليد لازم تقول شيك بلف. قول شيك بلف وخد الشيك بلف واتكل على الله احسن ما تقول الكلمه دي. وبرضه عندنا في السباكة في كلمة تانية اللي هي كلمة شطاف، تلاقيها بالانجليزي مكتوب شط اوف. بس لما جيت شفت في المعجم اللغوي شطاف لقيت المصدر بتاعها على وزن فعل شطف، يعني مصدرها عربي، فمتعرفش مين واخد من مين.